بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بحضراتكم وأتمنى لكم مشاهدة ممتعة والاستفادة بأكبر قدر من كمية المعلومات المقدمة لكم من خلال هذا الفيديو على قناتي الطبية على اليوتيوب. إن شاء الله استكمال سلسلة كل يوم موضوع طبي وكل يوم معلومة طبية. هنتكلم اليوم إن شاء الله عن ما هي أسباب السعال الدموي وما هي الأعراض المصاحبة له وكيفية التشخيص وكيفية العلاج. يحدث خروج الدم مع السعال نتيجة العديد من أمراض الجهاز التنفسي، ويخرج الدم مع السعال وإما لوحده وإما مع المخاط، وقد يكون مختلطا بالفقاعات الهوائية وقد لا يكون مختلطا بالهواء، وقد يكون مع مخاط وقد لا يكون مع مخاط. ما هي أهم أسباب السعال الدموي؟ 1. مرض السل الرئوي. 2. التهاب القصبات الهوائية المزمن. 3. الالتهاب الرئوي. 4. التليف الرئوي التكيسي. 5. الالتهابات الطفيلية الجهاز التنفسي. 6. وجود جسم غريب عالق داخل الرئتين. 7. سرطان الرئة. ما هي الأعراض المصاحبة له؟ 1. خروج دم مع البول. 2. خروج دم مع البراز. 3. قشعريرة. 4. تعب عام. 5. تعرق ليلي. 6. فقدان الوزن بشكل ملحوظ. 7. عدم النوم ليلا. كيفية التشخيص عن طريق عمل فحص دم CBC. 2. عمل فحص جرثومة السل. 3. أخذ عينة من إفرازات الفم والحلق وعمل مزرعة لعزل السبب وتحديده وعلاجه. كذلك عمل منظار تشخيص استكشافي للرئة وللقصبات الهوائية. العلاج: 1. أهم شيء تحديد السبب الرئيسي وعلاجه. 2. علاج مرض السل بإعطاء مضاد حيوي مناسب. إذا لقينا السبب السل نعطي مضاد حيوي مناسب للسل مثل الريفامبيسين مثلا، أو علاج مرض السرطان بالعلاج الكيميائي. وهناك آخر حل للعلاج العلاج الجراحي. في حال وجود نقص في الدم حسب نتيجة فحص الدم ينصح بنقل الدم للمريض فورا في أقرب مستشفى متخصص لذلك حتى لا يصاب بمضاعفات خطيرة. ودمتم. بحب أنوه حضراتكم الاشتراك في قناتي الطبية على اليوتيوب فضلا وليس أمرا، الضغط على زر الجرس لتفعيل الاشتراك في خدمة القناة وليصلكم كل جديد من إصداراتي. إذا أعجبك أو أعجبكم الموضوع يا ريت فضلا وليس أمرا الضغط على زر لايك لدعم القناة. ودمتم. مع تحية دكتور عز الفر.